ثم أما بعد، فإني أعود إلى درسنا مع سيدي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سيرته الشريفة الطاهرة، وما زلت وإياكم مع غزوة أحد ومع الموقف الصعب الذي ذكرت لكم أنه أحرج المواقف التي مر بها سيد الخلق صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وقلت لكم أنه بعد ما تغيرت بوصلة المعركة من بداية إلى النصر إلى الهزيمة والهجوم المبالغ على المسلمين، لم يبقى معه صلى الله عليه وسلم حوله إلا 9 من الصحابة، 7 من الأنصار و2 من المهاجرين. سعد بن أبي وقاص معه صحابي آخر. بل يقول أحد الصحابة إن مرت للحظات ما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا 2 من الصحابة، لأنه قال أيها الناس أنا رسول الله، وأخذ يجمع الناس إليه هلموا إلي، فسمع المشركون وتنادوا لأنهم يريدون قتله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وكان قد بذل السبب، هذا شيء جيد، بذل السبب مطروح. كان قد صلى الله عليه وسلم قد لبس أمة الحرب وظاهر بين ذراعين ووضع المنفر صلى الله عليه وسلم، فحفظه الله عز وجل بحفظه ثم بهذه الأسباب التي بذلت، وإلا فإن ابن قمئة قد وضع السيف على عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم ضربه به، فأنجاه الله عز وجل بالدرع الذي كان لبسه صلى الله عليه وسلم، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم لل9 الذين من حوله من يردهم عنا وله الجنة، أو هو رفيقي في الجنة. منزلتين، إما أن يكون من أهل الجنة أو يكون مرافقا لرسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة. نسأل الله أن يجعلنا وإياهم ممن يكونون في الفردوس مع رسوله صلى الله عليه وسلم. فما بعد هذا الكلام كلام، وما بعد هذا التحفيز تحفيز. من نافح الآن سيكون رفيق الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة. فرضي الله على الأنصار وأرضاهم، كم كان بذلهم وتضحيتهم ونصرتهم وصبرهم رضي الله عنهم، فقاتل 7 حتى قتلوا جميعا بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكل يقول ولسان حاله روحي فداك يا رسول الله. فاستشهد 7 كلهم جميعا امام النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم، حتى ان قال صاحبيه القرشيين المهاجرين ما انصفنا اصحابنا، يقول يعني قد بذلوا بذلا عظيما رضي الله عنهم وارضاهم. ولم يبق معه صلى الله عليه وعلى اله وسلم الا طلحه بن عبيد الله وسعد بن ابي وقاص من المهاجرين. واخذ اعداء الله يشكرون على النبي صلى الله عليه وسلم حتى كسرت رباعيته، وشج وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم، وحلقتين من المنفر دخلت في وجنته الشريفه صلى الله عليه وعلى اله وسلم، والضربه التي على عاتقه يقولون اشتكى منها شهرا كاملا، وكاد أن يقتل صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ولكن الله سلم حتى أن كان يصب من الشجة ومن أثر المنفر يصب الدم على وجهه الشريف صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ويشيح الدم عن وجهه ويقول صلى الله عليه وعلى آله وسلم اشتد غضب الله على قوم أدموا وجه رسوله، ثم مكث ساعة صلى الله عليه وسلم، ثم قال اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. الله انظر لهذه الرحمة وهذه الشفقة وهذه الإنسانية المترعة بالإيمان، يفعلون به هذا ثم يسأل الله أن يغفر لهم ويردهم إليه. سبحان الله، الذي قلب راحة المعركة في ذلك اليوم خالد بن الوليد، فهداه الله ليكون سيف الله المسلول ويقاتل بين يدي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وفي نصرة الدين حتى آخر وقت من حياته. هذا هو أرحم الخلق صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وكان يقول في بداية الأمر كيف يفلح قوم شجوا وجه نبيهم أو كسروا رباعية وهو يدعوهم إلى الله، فأنزل الله عز وجل ليس لك من الأمر شيء، أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون، أما فعلهم فظلم وأشد ظلم، أما مآلهم ومصيرهم فإلى الله. فإنك لا تعلم من الناس من يكون عدو من أعداء الله
تهب عليه نفحة من نفحات الكريم سبحانه وبحمده، فيؤوب ويتوب وينيب فيكون وليا من أولياء الله. كم هم الذين خرجوا لقتله صلى الله عليه وسلم واغتياله، ثم يشاء الله عز وجل أن يسلموا ويكونون دعاة وحماة لهذا الدين العظيم. ولهذا أعظم درس ألا نيأس ولا نغرق من رحمة الله، وأن رحمته وسعت كل شيء، وألا نتعامل مع الناس برحمتنا ورأفتنا وكرمنا، فإننا ضعفاء، فإننا مساكين، فإن نفوسنا بخيلة، لكن الله أعظم وأرحم وأكرم وأرأف بخلقه. فإياك أن تحكم على أحد. لما قال الرجل كيف يغفر الله لفلان؟ قال من ذا الذي يتبلى عليه؟ قد غفرت له وأحبطت عنك. والحمد لله الذي جعل الحساب والثواب والعقاب بيده سبحانه وتعالى لا بيد الخلق. ثم انظر إلى رحمة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بأمته، ثم أحسن في الدعاء، قال اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون، أو اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. كان هذان من أدعيته صلى الله عليه وعلى آله وسلم في تلك اللحظات. كم منا من أوذي هل دعا لمن آذاه أن الله يهديه يرده إليه ردا جميلا؟ لو دعا عليك هذا من حقه لأنك ظلمت، لكن لو كانت النفس كبيرة جدا وتسامت فوق هذا وسعت لإصلاحه لكان هذا أفضل وأكبر. لكن هذه مقامات شريفة يهبها الله عز وجل لمن اختار من عباده. ماذا صنع سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه؟ وما تلك المقولة التي تشترى بملايين الدنيا؟ قيل في سعد. أعظم النياشين والأوسمة التي أعطيت لسعد أعطيت في ذلك رضي الله عنه وأرضاه. في درسنا القادم إن شاء الله تعالى نتحدث عن هذه القضية وكيف انتهت غزوة أحد. أيها الأكارم، قبل الختم كما تعودنا في سؤال أسبوعي. ما هو السؤال في الأسبوع الماضي يا أخوة؟ اللي يذكرون السؤال الشباب، تذكرون السؤال؟ إن لم تذكروا السؤال حجبت الإجابة. طلعت الحين عشان الرجال طلعت الحين. هذا اليوم رواتب يعني النفسية زينة. تفضل يا ابني، وش السؤال؟ من الصحابي الذي قال قوموا فموتوا كما مات عليه. أحسنت بارك الله فيك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجبت الآن. طيب على أي حال السؤال الأسبوع القادم إن شاء الله درسنا القادم كم عدد الصحابة الذين بقوا مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في أحوج ساعة؟ كم هم من الأنصار وكم هم من المهاجرين؟ هذا السؤال. شيخ مالك موجود العامري؟ طيب ومؤيد يكتب السؤال الشباب. على كل نأخذ اليوم الفائز معنا، الله يجعلنا وإياكم من الفائزين في الدنيا والآخرة. ما شاء الله، اللهم صل. أخونا محمد وليد السيد إسماعيل موجود؟ صاحب قوم عنده قوم فوائد. طيب هذا ذهب جائزته. الثاني عمر بن فواز العتيبي. احسنت يا عمر، تفضل يا ولدي. وانس بن النضر رضي الله عنه. مبروك يا عمر، مبروك يا بن فواز. انت اي مسلم ما شاء الله، موفق الله يحفظك. اسال الله ان يوفقنا واياكم لطاعته، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.